نفس، ليش؟ اقول لك هو من انضرب. هذا الملثم منو؟ لك افتهمت، هذا منو؟ بالعينتين. لك هاي بتحكي والله كسرت بتحكي، هسه صار له ساعة يهوبز علينا. ايش بيك تحكي؟ كنا عميان بهاي المناظر ما نشوف، لا كنا على ابو القهوة ولا اقعد. هاي محافظات ابن المحافظات، اقعد. شنو هذا الرجل الثلجي؟ احبائي، انا اليوم جمعتكم على مود اخذ رايكم ابيع القهوة لو لا. الويش جمعتكم؟ بيع القهوة لو لا. افتهمت؟ الله يطيح حظك. لا على وين جايين بابا؟ تقعد تقعد تقعد. اقعد. فعلا فعلا. يا الله. اخوان. الله بالخير صابر. اخوان رجاء لا حد يقاطعني. ولا يهمك. من احكي بالاجتماع لا حد يقاطعني. اذا اصبح شيء اضج من عنده هو المقاطعة. مقاطعه لا حد يقاطعني. العفو العفو. لا حد يقاطعني. ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ هو طقك بالله بالخير، طقك بالله بالخير. حجي حجي، انا ما راح اطقك بالله بالخير، ما راح اطقك بالله بالخير، راح اطقك بغير شيء. عمي بس طقنا بس لا معاذ. حجي حجي حجي، اقطع سالفتك من عال، خلنا نكمل. ويا حجي حجي، وانا سالم المحموديه. لا تقاطعني بابا. وش بكيت حجي انا؟ لك صدق؟ بس انا حاجي. ما في سكوت. ها؟ الله بالخير. لا حد يقاطعني فدوه، لا حد يقاطعني، لا حد يقاطعني. وياك وياك، يلا ولا يهمك. لا حد يقاطعني فدوه، ابوس ايديكم لا حد يقاطعني. اخوان. الله بالخير. ها حجت ودك القز. لك بابا لا حد يقاطعني، لك فدوه لا تقاطعني. اخوان. شفتها مثل ابن الحولي، ايش بيك مثل الطلي؟ ايش قال؟ ايش مسلت؟ ايش بيك؟ لك هو ايش قال؟ هو